سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بيان وتكونوا بخير وتكونوا مهنيين. اليوم كيما شفتوا جبت لكم لي زاموندين. بواحد الوصفه سهله رائعه ناجحه 100% وبنتها بنه افيك اون مورينغ ونديروا فيها مكسرات و لا بات تهبل فريمون ذوقها يطير العقل. نديروها في العيد نشبحوا بها طابلتنا نستقبلوا بها ضيافنا. دونك شوفوا الوصفه والطريقه والمقادير وانا ان شاء الله نقول لكم تلاقاو جوست ابري لا فيديو. يلا بسم الله نبداو. واش عندنا هنايا عندي 250 نتاع زبده على حراره الغرفه ولا مارغرين كيما تحبوا. واش نزيد لها 3 مغارف هكذا عشا سكر غلاس 1 2 and 3. كيفاش نكملوها فيفا لاجيري. الوغ ندخل بيان الزبده مع السكر. الوغ شوفوا رجعناها بيان اون بوماد. واش نديرو 3 حبات ولاد الدجاج، 3 حبات بيض 3 زو بصح نديرو غير لو جون هنايا ولو بلون نحتفظوا به. بسم الله نحتفظوا بلو بلون بياض البيض نسحقوه من بعد ولو جون نديروه هنايا ونديرو 3 1 2 و 3 وكي العاده فيفا لاجيري. بالكم ما ديروا والو قطره نتاع الصفر ما يجيش في البلون. الوغ 3. الوغ ندخلوا بيان هذاك صفار البيض، نزيدوا له شويه تاع لا فاني تجي مليحه بلا فاني. تقدروا ديروا حاجه واحده اخرى بصح تجي هايله بلا فاني. الاكستري دو فانيا عطر الفانيلا. الوغ نزيد ندخلهم هكذا بيان ونبدا ندير لا فارين. الوغ الفارينه شحال نسحق بالتقريب 500 غرام. بالك ما نوصلوش حتى 500 غرام، بالك نديروها 450 60 70 80 بصح ما نفوتوش 500. يعني كيما نقول لكم سا ديبون الكبر نتاع الحبه تاع ولاد الدجاج تاع البيضه تاعكم. بصح نتوما اوزنوا 500 وقعدوا ديروا حتى نوري لكم القوام نتاع العجينه اللي تحصلوا عليها. دوكا بسم الله نبدا ندير الفارينه. ما نسحقوا ني لا لوفور ني ريان دو تو. نبدا ندير الفارينه بصح ما نديرهاش كامل على جي. انا راني وزنها 500 غرام بصح ما نديرهاش على جي. دوكا هكذا بيدي ندخل الفارينه. دوك نوري لكم بربي ان شاء الله القوام اللي نتحصلوا عليه. نزيد هكذا بالعقل وبيان سور كي العاده غير نطمو برك ما نعجنوش. شوفوا انايا طمت لي العجينه، شوفوا تنطم طريه وانايا رفدت لي ميم با 450. نحيت واقيلا واحد 30 غرام ولا على 450. دونك نتوما روحوا بلا عقل مع الفارينه وحتى تولي لكم هاكو تشوفوا العجينه كيفاش هكذا لازم تكون. ودوكاتيك جو بخا هكذا شويه تاع العجينه. اون برون لي مول تاع لي زاموندين ولا تاع لي بتي تارتليت ولا كاين هكذا سينو كاين هادو تانيك يسون فورميدابل. ونديرو شويه تاع لاباط لداخل. انا لاباط ما خليتهاش تريح، ما نخليهاش تريح وتجي لاباس بها. مي بون الا حبيتو تخلوها تريح خير وخير بوركوا با. دونك ندير نشوف وين ما كاش بزاف هكذا. وسورتو هنايا vous appuyez bien ما تخلوش الفراخ هكذا. ندير واحده اخرى معاكم ونديروا هكذا حتى تخلص لنا كامل العجينه اللي عندنا. كيما نقول لكم سورتو هنايا vous appuyez bien فوالا هكذا. سامحوني ما راكوش تشوفوا هكذا. سيو نديروهم متساويين كامل كيما هنايا. انا حسيت بلا شويه خشينه على هنايا شوفوا. دونك نعاود
نحي شويه وين خشين ونرجع وين ماشي خشينه باش نديرها كاع متساويه. وهنايا في الطرف ما لازمش نديرها هكذا حابطه باغ اكزومبل هكذا، نو ما تجيكمش شابه. لازم فريمون كاين اسي دو بات، يفوك تكون اسي دو بات هكذا. يعني هذا باش يجيكم الشكل الشباب تاع لي زاموندين تاعكم. دوكا انايا ندير كامل لي مول تاوعي ونرجع لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا درتهم كامل في لي مول. واش درت هنايا؟ حكمت لي مول تاوعي ودرت لهم هكذا بالفرشيطه، هكذا بالفرشيطه كامل. ان شاء الله راكم تشوفوا بيان، سورتو في الطرف. واش ندير؟ نحكم شويه نتاع معجون، ماشي بزاف، باسكو كنديروا بزاف راه يطلع لكم. كي ديروا لا مورينغ من الفوقه المعجون راه يطلع لكم، دونك ديروا غير شويه برك، نص مغرفه معجون نتاع لي زابريكو بور موا تاع المشماش. واذا حبيتوا حاجه واحده اخرى ديروا حاجه واحده اخرى، بصح تاع المشماش صدقوني هو اللي يجي خير وخير. فوالا هذا ما كان درتهم كامل. غنكمل هذه معاكم ويلا انصامبل نروحو نديرو لا مورينغ تاعنا. فوالا نزيد لها شويه برك، هذه قلت لكم شويه بصح ما تمركوهاش. دوكا باش نديرو لا مورينغ تاعنا، شوفوا هذوك بياض البيض اللي درناه نروحو نخبطوه بقرصه نتاع الملح. نديرو له هكذا قرصه تاع الملح، راهي هنايا جوست قدامي، دونك نجبدها ندير لها قرصه تاع الملح تو دو سويت. راكم نبدا نخبطو وحتى يطلع بيان اونيج. واش نزيد له لهنايا السكر 170 غرام تاع سكر كريستاليزي. هاوليك هنايا سكر كريستاليزي، مي ماشي دوكاتيك، حتى كي يطلع لو بلون بيان اونيج. بسم الله. شوفوا هكذا لازم فريمون يطلع اونيج. ودوكاتيك نبدا ندير له لو سكر هو يدور، ندير له لو سكر بالعقل هكذا اون بلوي. شوفوا درت لنا لو بيك دوازو. شوفوا الله كيفاش لا مورينغ تاعنا راهي بريانت، وسورتو لو سكر ما تحسولوش. احكموا شويه وذوقوا هكذا في ذوقوا، ما لازمش كامل تحسوا لو سكر لازم يذوب كومبليتمون، لازم تجي هكذا. شوفوا لا مورينغ تاعكم سي امبورطون تكون بيان. دوكا واش نديرو؟ هنايا عندي 300 غرام نتاع مكسرات محمصين. ديروا واش تحبوا، ديروا المكسرات اللي يليقوا بكم. انايا هنايا درت لوز وجوز محمصين ورحيتهم كيما تاع البقلاوه، ماشي رقاق يعني بزاف رقيق كيما الفانيت، و ابوبري كيما الطعام الرقيق. 300 غرام 300 غرام. دونك هادوك 300 غرام هادوك نديرهم كامل في لا مورينغ تاعي وندخلهم بلا سباتول بالعقل هكذا. شوفوا كيفاش تولي لا مورينغ تاعنا. الله واروحوا معايا نروحوا هذه كامل نحطوها فوق لا بات تاعنا. يلا شوفوا واش درت. حكمت هكذا مغرفه نتاع عشاء وندير هذيك لا مورينغ بالمكسرات وندير هكذا فوق لا بات وندير اون بون كونتيتي. توت فاصون انايا هاد الوصفه هذه فريمون مقادير مضبوطه تجيكم جوست. لازم ديروها هكذا شويه بومبي باش تجيكم شابه. شوفوا هكذا وسقموها هكذا غير شويه بالمغرفه تاعكم.
راكم تشوفوا بيان. دوكا واش نديرو؟ نحكموا اللوز افيلي ونحطو فوق لي زاموندين تاعنا، وحطوا يعني اون كونتيتي جينيروز. نقول لكم علاش، باسكو كي يطيبوا ايتو نديروا لهم شويه لا جولي ولا شويه عسل باش يبرقوا، و سي بوسيبل يطيروا شويه. دونك الا طاروا شويه يقعدوا شويه. الوغ ديروا هكذا اون كونتيتي جينيروز كامل فوق لي زاموندين تاعكم. دوكا انا نديرهم كامل ونرجع لكم ان شاء الله. نديروا هكذا رقائق اللوز، وشوفوا رقائق اللوز حطوهم غير من الفوق، ما تشكوهمش، ما تعبزوش عليهم. هكذا راني نحط فيهم برك من الفوق، يعني ما نرشقوهمش. خلاص سي بون. شوفوا درت كامل اللوز افيلي في لي زاموندين تاوعي. شعلت الفوق على 170 درجه، يعني فو مويان. انا شعلت من الفوق ومن تحت حتى كي نشوف هاد لا مورينغ هادي تنتفخ شويه وتتحمر بيان بيان بيان، خلاص نخرجهم. الا نتوما الفوق تاعكم يشعل غير من التحت، اشعلوا له من التحت. كي تشوفوا لي بوردور هنايا الطرف الطرف حماروا، طفوا له من التحت وشعلوا من الفوق حتى تشوفوه تانيك حمار. ولا الزاموندين تاعكم حماروا من الفوق تجبدوهم. دوك انا نديرهم يطيبوا. كي يطيبوا ان شاء الله نرجع لكم. شوفوا لي زاموندين تاعنا طابوا وبردوا كومبليتمون. شوفوا هكذا لازم يجوا هكذا. هاد لا كولور هما يتنحاو فاسيلمون. شوفوا دقيقه يتنحاو. الوغ فو لي ديمولي كي يبردوا بيان سور هكذا. ميم هادوك اون سيراميك كيف كيف. شوفوا طيابهم كيفاش يجي بيان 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 دوري. دوكا واش ديروا؟ ديروا لا جولي ولا شويه تاع عسيله ولا جوست هكذا بور لي فير بريي اذا حبيتو من الفوق. دونك ديروا لهم هكذا شويه د لا بريانس وخلاص. انا كملنا الوصفه تاع لي زاموندين. انايا كملت لهم شويه تاع لا جولي من الفوق باش يولوا يبرقوا، وهامليك قدامكم. ان شاء الله يا ربي هاد الوصفه تكون عجبتكم، والله صدقوني اسيي لا ما راكمش رايحين تندموا. اذا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا لي جيم، اشتراك القناه تاعي، وانا نقول لكم يعطيكم الصحه اللي كنتوا معايا. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات واحد اخرين. بقيكم بسلامه، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما ديما في ساعه الخير.